والحرب مثل المخدرات، بس تعلق فيها ما فيك تتركها. أدرينالين كيك. الأدرينالين تبع تصوير الحرب is not comparable to anything. ناس بتقول إنه المصورين يلي بينزلوا على الحرب بيحبوا الأدرينالين، يعني مثل مخدر عندهم الأدرينالين. أخت الأدرينالين وساعته أنا بحياتي حبيت الأدرينالين، يعني تفضل كيس عرق عن جد. الانغماس بالحرب قديش مرعب وبشدك بشكل انه انت محشش وماشي، يعني ما منك واعي. كنا نروح نصور من مدافن اليهود، نتخبى بين المدافن ونصور جبهة كانت السوديكو، يعني نركض نصور نرجع نجي نتخبى. يعني قديه واحد بيكون مسطول انه مفتكر انه هيدي تبع المدفن بتحميك يعني. بس بالسوبكونسيون بتقول مدافن ما حدا بيقوصك بالمدفن، ما فيها نو جلامور يعني. تري موفيز اكسبيرينس. بدك تقول انه حطينا بين هلالين شقفة من حياتنا، يعني هيدي كنا ميتين فيها، اصلا مفروض نكون ميتين فيها. عملنا اشياء ما بتنعمل، اخوات، عشنا اخوات. كنا مجنين، هن مجنين ونحن جنانا معهم. كذا مرة كان المفروض تكون قتلت متت، وهيدي الشغلة بتصير لما بتستنظرها أقل شيء. بس كنا نفكر بالصورة، نحن ما كنا نحمل سلاح الحمد لله. بس تعشقها مشكلة، الكاميرا مشكلة إذا بتعشقها، بتنسى عائلتك، بتنسى أولادك، بتنسى أسرتك. يحرق أختها المهنة، هذا جنون تدفعك عليها. يعني بتوصل لمرحلة أنت بالمهنة ما بتعود تفكر بحالك، بتصير الصورة تعيط لك، الأحداث تعيط لك. نحن الله نعم علينا وعطينا شوي زيادة من عمرنا، كلنا بدنا نموت، بس انه في وقت يكون يموت فيه الواحد. مهنتنا صعبة كتير كتير، والريسك على الحياة فيها، وخاصة اللي بيشتغل بحروب، مش انه لا يبالي، بس يفوت بالحدث بينسى انه هو ممكن يموت او كذا. قد ما كنت خايفة عم بسمع دقات قلبي، مش عم بحسهم، عم بسمعهم. بس ما أخدت معي كتير وقت لتعودت. ما بعرف الواحد كيف بيتعود، يعني يمكن بالعجقة والفوضى والصوت، وبتنسى إنه بتفوت بالجو. بتصير تتداعب مع الموت، إنه أوكي توفى هيدا، مات هيدا، ما بشي بيأثر فيك بقى، لأنه بصير طبيعة الحياة إنه أوكي هيدا مات، هيدا انقتل، هيدا. ما حدا ما بخاف، which is normal. وإذا ما بتخاف يعني بيكون في شيء عن جد غلط، بس بتتعود كيف تتأقلم مع الخوف أو تحطه بكونتكست in one way or another حتى تقدر تكفي، إذا كنت صحافي أو غير صحافي يعني. بس ما حدا ما بيخاف. في شيء إنه بتبطل خايف. يمكن أنا بقول اللاوعي، أنا بقول أكيد اللاوعي اللي بخليك مش خايف. خلال 15 سنة من الحرب بطريقة لا شعورية بتركب عندك أحداث براسك، بتصير هي تسايرك إنه هلأ بده يبلش القصف. عرفتي ليش؟ لأنه عقلك عم بيخزن معلومات، كلها عم بيخزن معلومات، وآخر النهار بيعطيك النتيجة إنه أنت والله هلأ بده يصير في قصف. بدك تحس انه الخطر هون زايد، تروح لتاني ميل بتحس انه جاي أزيفة هون، وزيح اقعد تاني ميل يجي أزيفة هون، وبدك تعرف كيف تهرب من الجبهة إذا ضاقت عليك. وهيك صار بكذا مرحلة. وفي مثل ما قلت لك وعي، بدك تكون لوسيد دايما، يعني إذا بتاخد دروغز وبتسكر يعني عندك ريسك تموت أكتر، لأنه بدك تكون واعي أكتر من العالم اللي على الجبهة. 83 تعلق بين نبيه بري وأمين جميل بالضاحية بزيت صواريخ ميلان، فبيجوا مصورين أجانب لعندي، بدنا نروح خدنا، بلش القصف صواريخ ميلان تعرف ميلان يعني تشيل بناية. فكان في ملجأ فتنا فيه أنا الملجأ، قعدنا قلت له يلا نتخبى تحت. مع الوقت إنه كيف بدنا قلت له روح. فأنا كنت أعرف إنه في مدفعية بيكون فيها 7 أزايف، بعد ال7 بدهم يغيروا تجيبوا، وخاصة إذا راجمة تاخد لها 3-4 دقايق، من هون بدك تزمط أنت. فهذا الحدث العسكري براسك اللي تراكم مع الوقت هو قلت له now we have to move، هلأ ما أبدا. وركضنا أنا وياهم وظهرنا من المنطقة
ما في. وصلنا على تقريبا 100 متر. المنطقة نحن كنا فيها نعفت نعف. انا انصبت بالحرب الناس. كان صار في وقف اطلاق النار، وطلعنا على اساس نشوف شو عم بيصير بالسكانة اللي عايشة بعدها على خطوط التماس. طلبنا اذن من حزب معين، قالوا لي اوكي بتيجي لعنا بنبعث معك واحد. وصلنا على المنطقة، وهو كمان راح اتصل بشباب الموجودين على الارض ولاد المنطقة، وصار في عنا اسكورت، ورحنا على خطوط التماس وعم نقطع بمكان. صرنا نسمع السكان صار يصرخوا في قناص في قناص. بعد ما انجأ بلشنا نركض ونصبت باجري. يعني كانوا حاطين فاجن للترين، بس مش مسكرين من تحته. الترين عالي مبينين الجنان من تحت. وهن اصلا كانوا يقصدوا واحد يوقع يتركوه عايش، وينطروا يلي بدو يجوا ينقذوه ويقوصون يقتلون. بعد ثانك جاد قدرنا نوصل على محل، سحبونا. وهيدي كانوا يقولوا انه اوكي صار في وقف اطلاق النار، يعني اذا هذا كان وقف اطلاق النار. كانوا السوريين عم بيقاتلوا على المتحف، مبنى المتحف هو ذاته. أنا قاعد بالمجلة، قلت له لشاب زميلي هلأ توفى مصور، قلت له ليك هات نطلع عملنا كم صورة على المتحف. نط له، عملت حالي أنا ورحت أنا وياه. استغربوا السوريين اللي هونيك إنه في شي حدا أهبل مصور جاي، شو جاي تعمل على أول خط. زحفنا نص سبق الخيل توصلنا على مبنى المتحف، حاطين سلم من ورا، طلعنا عليه على راس المتحف. وقفت قال لي قلت له شو؟ قال لي هلا هيدي طلع مصور. وقفت انا عم اعمل تشك تشك تشك، طلقتني براسي هون، اجت على شعري هيك بشكل انه حسيت نص طاسه راسي. نطيت هيك، حطيت ايدي هيك، ما في دم، شعراتي نار، شعراتي نار. طلعت هيك يحرق كسخة المتحف، شو بدي بالمتحف. طلبوا مني صور دبابة للجيش عم تضرب. رحت على مربط دبابات، حكيت الضابط، قلت له بدي صور بس تضربه، وانا عم بحكي. قال لي اوكي صور اللي بدك. واجا قمر يضرب، انا حضرت حالي هيك، ركزت على دبابة. اول ضربة بتضرب كتير قوي وهن ملفوفة برمل، دونك رجع الضغط علي كله، ما قدرت صورتها. ركزت تاني صورة، ضرب صورت، طلعت وراي ما في حدا. وين راحوا كلهم؟ تيري بس يضرب بيقصفوا عليهم ديريكت. ما حدا قال لي انا اركض اطلع، ما في مطرح تتخبى. يعني ما بعرف هن عندهم خنادق، ما وصلت عليهم عم ينزل قصف علي. يعني هن هدوليك بالدبابات وهوليك مخبيين بالملاجئ، وانا عم بركض وبتنزل قذيفة حد دغري وكبتني. هلا انا صرت منصاب وين ما كان، عم بيكر دم مني، بس بعدني قادر سوق. قمت رحت سقت، بس وصلت على محل ما عدت اقدر سوق، لانه قد يكون صفى دم زياده. يعني كيف بالحلم في اوقات بتحلم، بعدنا لهلا انا بحلم انه مثلا في شيء عم بيصير وانت مش قادر تعمله، وانت كأنه مشلول. ما بتحلموها هيدي؟ اكيد ذات الشيء صار فيي، بس مش بالحلم، بالحياة. والحظ اوقات تمرق امبيلانس بيرقى بسرعة، لأنه كانوا عم يقصفوا كمان المنطقة. بتصف ترجع ريار، تنتبه إنه أنا بالسيارة، بتشيلني بتكبني بالأمبيلانس حد واحد مجروح، وبتروح على المستشفى. كان في دبابة عم تقصف بال86، عم تقصف هاي الدبابة على مخيم برج براجني. صورت، وكنت بعدني بيشتغل برويتر بهذا الوقت. نشرت الصورة. الخطأ انه كان في سيستم عندنا بالوكالة، انت بتبعت صورة بتحط عليها هاند اوت انه هيدي ما له اسم المصور، اذا صورة بدها تعمل لك مشكلة. فعلى صورة انا حطيت هذا الشيء، اللي رجعها قام حط اسمي عليها. ليه حط اسمي؟ لانه بالستوري اللي مكتوب عن هذه الصورة حدا كتب قصة بيلعب بالصف ومكتوب اسمي عليها. بتمشني
مسؤول المحور أو الموقع هذا، تاني يوم مش أكتر معه جريدة الأنوار، نشرة الأنوار على الصفحة الأولى. بيقول لي تعال جيت أنا إنه عادي يعني، لأنه عادة بيجي أنا بسلم عليهم صباح الخير كيفكم إلى آخره. وما بحمل كاميرتي قبل ما هيك يصير في شوي من الوقت بيني وبينهم. بيقول لي روحوا وقفوا هونيك. وين هونيك؟ زروب هيك مترين متر ونص بيفوت على المخيم، وهذا كل وقت رصاص عليه. هني بيطلوا بقوس هوليك بيطلوا بقوس. قلت له ليه؟ قام فتح لي الجريدة قال لي حقك لك أنا بدي أخلي الفلسطينية يقتلوك. كان معي واحد كان محرر برويتر صار يبكي يترجاه انه لا. وانا يعني هيك عم حاول بالوقت، ما هو الوقت عامل الوقت احيانا بيلعب دور انك تخلق فسحة لإلك يعني مخرج. وفعلا في شخص تاني من القاطع التاني، من قاطع الزروب من المحل التاني، شافني بيعرفني بالوجه انه انا مصور وبيشوفوني كل يوم. بيقول له شو بدك منه؟ قال له عامل هاي الصورة. قال له طز يعني وإذا عمل هاي الصورة؟ قال له بدي خلي الفلسطيني يقتلوه. قال له إذا قتلوه بدي أقتلك. صرت أنا هون وقع مشكل تاني، انتبه إنه عم سبب مشكلة بين اثنين مسلحين عم يقوسوا بعضهم، يمكن كرمالي أنا هذا مشكل تاني. حتى لو قوسوا بعضهم بده يرجع يقوسوني لإلي. فقلت له خيي وش الحال وخلص أنا بعتذر مرة تانية ما هعملها، وبعدين شوف فيها ما انتوا عاملين حرب. بس بتل زعتر مثلا كانوا عم بيظهروا، شافوا واحد عم بيعلق شاب فلسطيني بده يجره بالسيارة، قال لي خليني صوره. قلت له ابدا بيقتلك. وقفت، شفته هيدا بعرفه من الديك وين. توقفت قدامه، قالوا لي انتبهي هيدا بيكون شربين شيء اخد شيء. ضربته على وشه، قلت له عيب عليك حرام هيدا مثلك. طلع فيي مثل نائز، شفت كيف؟ ما عاد تعمل شيء، وقف هيك 5 دقايق مثل كيف بس صار مثل الصنم شوي. بعدين شفته عم بفكه وفل. لا حكاني، لا قال لي شيء، لا قال له شيء لهيداكي. تعرف كيف كان مشنجين العالم خوتاني، العالم اخدي شيء اكيد، خاصة هود المقاتلين بيكونوا عاطينهم شيء. خوات كان خوات وشي بفزع كمان. قلت له شفت ليش ما بدي تصوره؟ لأن إذا حطيت الكاميرا بدك تصوره بكسرك وبكسر الكاميرا، شو صاير علينا؟ جبهة القلاعات كان في دبابة هيك وكانوا القوات هونيك والجيش. بقى رحت أنا كان في كل الشباب بعرفها يعني، ما صرت أعرفهم كلهم معنا بالحرب يعني. ما كانت قلقانة وقتها وهيك، وصورت شوي هيك عسكر وجبهة، ورجعت انتقلت على تاني ميل. ما كان في ألغام لأنه كانوا أوقات يفتحوا الطريق. انتقلت لتاني على القوات، بيكونوا شايفيني أنا والضباط، افتكرني جاسوس. كمشني حطني على الحيط، وقف حط كاميراتك على الحيط، عوزني بعد شوي. قلت له طول بالك شو بك؟ سألني شو اسمي بالأول يا غي، إنه شو قصتك؟ عوزني وقفوني هيك. قلت له وين الضابط تبعك؟ بعتلي حدا مسؤول. اجت تعيط، افتح دمك ودي عاوزك. يصير معنا قصص ضحك. بعدين اجى المسؤول الضابط تبعهم، روجيه شو بك؟ قلت له هيدا المسطول بده يعوزني على الحيط لانه كنت هون تاني ميل، وين بدي يكون معنا شغلتي هاي خيي. قال اتركه تعال صورنا. قاموا الميليشيات المنطقة الغربية تنقول ضد الجيش، وفاتوا أخذوا تلفزيون لبنان وراديو لبنان إلى آخره. وأنا كنت بالمكتب بينات النهار بعد ما كنا، ونزل قصف شوي بلاقي دخنة سوداء عم تطلع مش بعيد من المكتب. بلا ما اخد سيارة خليني اطلع مشي. طلعت مع مصور كمان كان معي، وعم نتجه على الدخنة تنعرف حالنا لوين رايحين.
طلع في باركينج منطقة الظريف، كان في بقلبه سيارات بس سكان المنطقة، انضرب الباركينج، سيارات عم تحترق. فتنا على الباركينج، صورنا الدفاع المدني عم بيطفي السيارات والفوج الإطفاء إلى آخره، وسكان البنايات عم بيجربوا عم بيساعدوا المسعفين أن يطفوا سياراتهم بالنهاية. والتقيت بمصورين أجانب غيري هونيك، شفنا ما في شيء يعني متضايق انه از انترست، ما كان في انترست كبير بالصوره. صورت صورتين ثلاثه وظهرنا من الباركينج، ونحن وظاهرين طلع بوجهنا مصور راكد كمان لجريدة الديلي ستار، كان اسمه عدنان كركي. عدنان طلع فيه قال لي في شيء؟ قلت له لا، سيارات عم تحترق. نحن انجأ ظهرنا، هو فات ورجع ضربوا الباركينج مرة تانية. نحن وقعنا بالأرض على الضغط، المنطقة صارت كلها غبرة وعم بيوشط علينا شجر وشظايا أنا خفت لأنه شفت نظاماتنا من الموت بثانية. وقفنا ورجعنا فتنا على الباركينج، والناس كلها اللي صورناها طيبة كلها ميتة، شقفين تشقيف. الأهالي اللي إخواتهم بياتهم كانوا بالباركينج صاروا يصرخوا على البلاكين كلها وينزلوا كلهم. نحن بلشنا نصور وأنا عم برجف وخايفين نرجع نفوت على الباركينج لأنه مسح رجعوا ضربوا كمان مرة. ما بعرف، كان في شي 25-30 شاب من الإطفاء من الدفاع المدني ميتين. أنه ما بعرف أي مبرر بأي حرب تكون أنت عم تستمع على لاسلكي وعم تسمع انه في اطفاء وعم بيطفي حريقه، ان كنت مسيحي ان كنت مسلم ان كنت شو ما كان، ترجع تيجي تضرب كمان مره. هذا صار اجرام. رجعت على البكيري وبعت صور. كنت منافسين المباشرين كانت البكيري الفرنسيه وشركه الاسوسييتد بريس، هن ما كانوا موجودين. لما بتيجي بتصور صورة جثث كلها بالأرض والسيارات عم تحترق والدخان in the midst of the action، يعني ما في جريدة بالعالم ما استخدمت صوري بالعالم كله. ويجيني رسالة من مديري من لندن عم بيشكرني على a very professional way of covering an event، وخاصة عدنان جانا صورناه. جا أحد المسعفين حامل كاميراته وهو صاير ما بعرف فكان صار في كونتراست بين انه بتحس حالك مهمتك كصحافي تخبر قصة وتقول الحقيقة وتوجه الحقيقة للعالم، بذات الوقت مديرك عم بيجي بيشكرك على طريقة، على عملك، على البرفورمانس تبعيتك. انا لقيت شيء، هيدي شغلة شيء مضحك جدا، شيء ما له معنى، ما له طعمة. كانوا هالنهار عم بيفوت الجيش اللبناني على عين رمانة، إذا بدك في حي الرصاص، في تمثال الرصاص. ففات الجيش وأنا فايت وراه، كان كل الطريق ألغام، ما بنسى كل الطريق ألغام، ماشي هيك وعم بنتبه على الألغام، ويعني إذا فقع على غم بيفقعوا كلهم، وما كان في حدا، كان نو مانز لاند، يعني كانوا بعضهم هونيك عم بيقوصوا وهونيك فاتوا من هونيك من تاني ميل. فأنا وماشي، أول شي خايف ما يقنصوا علي لأنه مش عارف وينون، تاني شي بيجي كلبين بيمشوا تاني ميل. وقفت أنا هيك ونطرت، قلت الكلب إذا مشي على لغم متنا. تخيل حالك بموقع انت ماشي بين الألغام كلهم، وكان في سيارة كوداك واللي كان يبيعنا الكوداك ميت فيها وملغمينه، وبيجيك كلبين هيك ماشيين تاني ميل،
على كل حال زمطت فتت لجوا، طلع الجيش وصل على المنطقة هاي حي الصموت اسمه، وبتلاقى بظابط صاحبي كتير. روجيه شو عم تعملون؟ نزل راسك، نزال فل. قلت له لا ماشي معكم. مشينا 3 متورة وفقع صاروخ حدنا، انصاب هو. قمت انا جريته وحطيته بمطرح لاطي، شفت انه ماشي حاله، يعني منصاب بعينه وهيك براسه شوي، وانا ما في اعمل شيء، ما في اخده مطرح، وكفيت معهم حي الصمود. ورجعت بعدين لعنده، اجوا الشباب تبعهم اخذوه وطارت عينه يعني وشقفة من ايده، بس عايش. فبتوصل على مرحلة بتقول يا خيي ليه هو مش انا مثلا؟ ليه هو مش انا؟ ب 26/11/1975 26/11 بيقولوا لي بالجريدة في جلسة لمجلس النواب بدنا نغطيها. حملت حالي أنا، نزلت من الجريدة في الساعة 9:30، كان يبقى الجلسات الساعة 10:30، ونزلت من المعرض باتجاه ساحة البرلمان. وصلت أنا على البرلمان، ما كان في ساعة مثل هلا، كان بهذا اللحظة واصل سيارات الشيخ بيير جميل فاتوا. طلعت على اليمين محل كنيسة الروم، لقيت الجيش موجود. رحت أنا قلت بدي اخد صورة للبرلمان هيك والسيارات قدامه، فأصار ظهري للكنيسة وجهي للبرلمان، على شمالي شارع المعرض وعلى اليمين الشارع اللي بوصلك على بلدية بيروت. بهاي اللحظة بسمع صوت رصاص من المعرض، بيطلع الضابط بلاقي مسلحين نازلين من المعرض، بيصرخ فلسطينية من القيادة العامة بدهم يقتحموا البرلمان. هن ونازلين وصلوا على نص المعرض، طلع عليهم البرلمان وبلشوا اطلاق رصاص على سيارات بيير جميل وعلى مدخل مجلس النواب وعلى تجمع السيارات تبعوا النواب، لأن وقتها كان كل نواب بتجمع سيارات برا. أنا بهيدي الميلة عم شوف قدامي القتلى، فأصرت صور اطلع وين في 3 4 أكتر أصور هيك وصور هون وصور هونيك وقتلى وهيك. والجيش كل العالم ما في 5 دقايق 10 دقايق بتطل على ميلة اليمين باتجاه البلدية مقاتلي الكتائب بيجوا من الصيفة. شيخ بيير تقوص على سياراته بيجوا هونيك، وهون الفلسطينيين بتراجعوا على الجمون على الجراند تياتر، بعضهم موجودين بتراجعوا لهونيك. بلش قواص من الجراند تياتر باتجاه البرلمان، ومن البرلمان بطلوع باتجاه القيادة العامة الكتائب والجيش وحرس المجلس كله عم بيدافع عن المجلس. بهيدي اللحظة أنا الضابط اللي كنت عم وشفت الكتائب أنا وقد ما بتسمع خطفوا قتلوا كذا. قلت له سيدنا، قال لي نعم. قلت له أنا مسلم ومن جريدة النداء، شو بعمل؟ قال لي ما في احميك، روح فوت من هون هروب. فقفت أنا من وين الإتوال، قهوة الإتوال بينها وبين الكنيسة في زروبة بتفوت فيها بتوصلك دغري على العزرية لفوق. فت فيها أنا هيدي ورصاص. أنا طالع طلوع بدي أهرب من العزرية عم بتقوس باتجاهي أنا. كتير خفت، طبيت على الأرض وقربت، صار في مفرع عيد اليمين زروبة بتفوت فيها بترجعك على المعرض. حملت حالي فت فيها أنا. بهيدي اللحظة ما أنا عم فكر، أنا ميت رعبة، خوفان، مرعوب، عاملها بالباسة بالمعنى يعني، والغريزة تبعيتي هي عم بتمشيني، مش أنا ما عم بعرف شيء. فجأة بسوق على المعرض بتطلع هيك بالمعرض، إذا أنت بشارع المعرض في القناطر هيدول، يبقى بين القناطر في فرن اسمه فرن الشامي هونيك. ففت أنا بهيدي الزروبة، طلعت على القواص طلعوا بوجه الفلسطينية على شمالي وعلى يمين الجيش والكتائب ورصاص عم ينزل. فت بالقناطر أنا، تخبيت ورا العمود، صار رصاص يجي علي، شلت كاميراتي بالشمال ويمين وصرت لولح فيه هون، اجى رصاص على ايدي شظايا وعلى الكاميرات. برمت انا شوي هيك وشفت
مدخل اوتيل هونيك، نطيت وفت لجوا. انا وعم نط فت لجوا، رصاصة 500 من الجيش بتصيبني باجري. انا جيت وقف على اجري، لحظة الوقف على اجري عم ببرم انا هيك، لقيت صباطي وقع بالارض. طلعت باجري لقيت فردي بعدها وفردة الشمال هي اللي واقعة، بس الدم عم بينزل منها. لبخت على الارض انا بهاللحظة ورفعت اجري. كنت اسمع من المقاتلين انه اذا واحد انصاب باجره مفروض يرفعها عمالة قلب حتى خف الدم. طلعت لفوق لقيت في شي 22-23 درجة تتوصل على مدخل الاوتيل. صرخ انا صحافي منصاب، بند علي زيت ختيار هيك مرعوب اكتر مني. طلعت لفوق، اعطاني حرام، رفل لي اجري، وشو بدي اعمل؟ بعدين زحفت عقفاية نزول على مدخل الاوتيل، وكل شوي صرخ صحافي منصاب صحافي منصاب. كان ذلك الساعة 11:20 انصبت فيها. ضلت المعركة لل1:30. بهيدا الوقت المحرر تبع الجريدة كان واقف على مدخل البرلمان، بتلفن على الجريدة بيقول لهم يمكن نبيل مات انصاب لأنه ما عاد شفته. 1:30 بخلص المعركة، بيتقدم الجيش. فهذا الضابط اللي قال لي هروب هو عم بيتقدم باتجاه انه لطرد. بهذا الوقت كان الجيش ما يقدر يوصل على ساحة رياض صلح. ساحة رياض صلح وطلوع كانت تحت سيطرة الفلسطينية والقوى اليسارية. فبصرخ له سيدنا بردك، قال لي لعن عرضك هذا انت اللي انصبت؟ لا شو صار؟ قلت له سيدنا ما انت قلت لي روح. اصبت باجري وحطوني بالملالة بناء لأوامر الضابط، وصلوني على رياض صلح. بهذا الوقت تجي سيارة الجريدة بنزلون الملالة بياخدوني إلي، بيسحبوا فيي على المستشفى. على أي مستشفى؟ بصبرا كان في مستشفى اسمه مستشفى عكا للفلسطينية. بوصل على المستشفى أنا، بنيموني 5 دقايق 10 دقايق بيجي واحد بعد مذكره بشع كتير، يا إلهي شو بكرهه. وصل طلع هيك، حط إيده على إجري، قال لهم قطش، مشان هيك بكره، قال لهم قطش وفل. مش كلمة واحدة بس، قطش وفل. أنا شو قطش هذا؟ ما بعرف من وين اجتني القوة وكيف اجتني القوة، مين أعطاني الأمر ما بعرف. قمت نزلت على إجر وحدة، ظهرت من المستشفى، مشيت شي 100 متر، طلعت بسيرفيس على مستشفى البربيل، والدم عم بشر مني. بلاقي بهداك النهار كان فتحت معركة الفنادق ومعركة مجلس النواب، فوق 40 قتيل بالمستشفيات وفي 100 جريح. ما حدا فضيلي، ما حدا لكشني، القتلى بالأرض والجرحى، وهذا عم بينزف هون. كان معركة بهداك النهار، معركة رهيبة جدا جدا. بروح لعند السكرتيرة، تلفن على الجريدة، خي وين رميتوني هونيك؟ برجع بيجيبوني، بيحكوا مع الدكتور، بياخدوني على مستشفى صغيرة اسمها مستشفى الترك بمارلياس، بيعملوا لي عملية هونيك. عمل لي بنج موضعي، وكنت عم شوف شو عم يعمل، وشل رصاصة، وقت شالها فرجاني عليها، قال لي حمود ربك ما اجت براسك. بقطب لي الجرح وبجفصن لي اجري، وبياخدوني على البيت. اول يوم امي وبيي بكي انه اخت الحزب الشيوعي، واخت جريدتها، واخت التصوير، ومين قال لك تعمل مصور، واخت الكاميرات، واذا بعد بتشوفك حامل كاميرا بتعرف الاهل كيف هدول. فزادوه كآبي اكثر، يعني مع انه كيف انه شو هالبطل انت، يعني والله العظيم انت بترفع، لا زادوه كآبي. ثالث يوم بلشت انا يزوغلوا عيني، ما عود شوف بوجهي، تطلع حرارتي، واصابع اجري صاروا قد الطابة، قد الفوتبول. تلفن بيي على الجريدة انه طلعوا يا خي انتوا المسؤولين عنه. بياخدوني على المستشفى، على مستشفى البربير. كنت هون غايب عن الوعي. بوعى بعد يومين الحكيم قدامي، قال لي مين عمل لك العملية؟ قلت له فلان فلاني. قال لي كان قتلك؟ قلت له ليه؟ قال لي في جرح ما من جفصنه. رجع كسر الجفصين، فتح لي الجرح، نظفوا وقطبوا من راسه وراس التاني، ومن النص
وحط لي فلتر تسحب كل الميكروبات، وجفصلني اجري من تحت وترك الجرح مفتوح بطريقه يعني شغلته. بعقلي الباطني هلا انا اعتقد ان هناك المئات ماتوا باخطاء، وانه العشرات من اللي تقطعوا ايديهم او اجريهم تقطعوا بطريقه خطا لانه ما حصلوا على عنايه صحيه حقيقيه. كان معكم معبر. إذا عم يعجبكم المضمون يلي عم نقدمه، سبسكرايب للشانل ودعمونا على باتريون.